صاحبي. الله يهديكم وهضروا معايا الا كان. راك تقول لي بيان، اسمع اللي كاين، تقول لي البيان شكون اللي نطقه؟ نطقه الرئيس السوري. فطوركم. نطقه الرئيس السوري. صرح، mais راك تجي تقول لي البيان هذا. ياك واش، بلاتي بلاتي، اصبر اصبر هشام، اصبر. البيان كي يبغي يصرح، كي تجي تقول لي 3000، هشام هشام. كي تجي تقول لي 3500. اصبر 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 اصبر. جندي. هشام، نهضر معاك هشام، هشام. اول حاجة بامسي يقولوا لي حاليا هاد الورقة اللي دايرها قدامي ساعة، اول حاجة. ما يقدرش، ما عندهمش واش يحطوا، ما عندهمش يحطوا هذيك حاجة. تبقى لا لا، عليا هذه باش. ما تهمنيش انا هذه، ما تهمنيش انا هذه الحاجة، والله ما تهمني انا هذه الحاجة. واش بيك يا صاحبي؟ واش بيك انت؟ نقص الفرفاره تاعك، انت وليتي. لا، ما عندهمش باش. شوف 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 شوف، انا اسمحوا لي كخاوه نهضر معكم كلمة واحده، كلمة واحده، لاني ما عنديش الوقت، سامحوني. انا حاب نقول لك واحد الكلمة واحدة وديرها في بالك مليح، باللي فرنسا ولاية جزائريه.